ايبي جيمنج وفيديو جديد. وازيكم يا ابطال يا حلوين؟ مش مني. ايه ده لسه؟ حرام عليكي، لسه حرام عليكي، لسه ببدا الفيديو. بقول ازيكم يا متابعين يا احلى ناس في الدنيا. الاقي يا نهار، طب انا ما لحقتش. ماشي عادي عادي، ماشي سيبيني بس ابدا المقدمه. اعمل المقدمه بس قبل ما ابدا فيديو النهارده. ما تنسوش تصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. وعملت يا شباب ريميكس اسطوري جامد جدا يا شباب، هتلاقوه في اول كومنت، هتلاقوه اول كومنت ايه، اول الديسكربشن في اول الوصف. يعني ان شاء الله هيعجبكم جدا جدا على قناه اخويا. الريميكس ده يا شباب بصوا، انا مستني رايكم، عايز الكل يسمعه، وعايز بقى تفاعل عليه اسطوري يا ابطال. عايش جدا عاش. والنهارده ده مش لا يا، طب يلا يلا معلش اسف، ابعتي لي تاني. فشباب الريميكس هتلاقوه في اول الوصف تمام. وده اخت عايزه تديني سكينه، واضح ان الماب ده يا شباب اسطوريه، من الواضح كده ان الماب دي جامده قوي، حلو قوي. مابات التقليد اللي هي بتاعت مان المجرم بصراحه بتبقى كويسه جدا، انا دوست والله. ايوه واضح، يعني بصراحه المبات دي حلوه لانها فيها سكاكين حلوه وحاجات تانية. يلا بقى خدها، انت معاك المسدس. اوه انا معايا المسدس. طب عايش، اوعى مين المجرم، انا خايف قوي. مش انا محقق، ماشي ما تشكش فيا عشان مش انا المجرم. ورنات ليك انت. والله ما انا ماشي، ما مستحيلات على المجرم مرتين. ايه ده ايه المكان الاسطوري ده يا شباب؟ اه ماشي، بعدين تدخل تاني على الشنطة. والله حرام عليكي. ايه يا عم؟ وربنا حرام عليكي. ما هو محمد دول كتير، هو المجرم. هو المجرم؟ لا مش هو. هو ياه، هو اللي موتك، انا شفته. والله حرام، هو فين؟ عايز اشوفهم، اشوفهم ازاي طيب؟ اهو محمد جيمنج ده هو المجرم يا نوتي. ماشي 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 يا محمد، ماشي. وحاطط لي صورة عشان يعني ما ازعلش. ايه ده؟ عاش عليكي. حاطط لي صورتي ايه؟ صورتي ايه في الفيديو بقى؟ عشان ماشي يا عم النجم، ماشي والله انا هسيبك. عشان ما موتكش. طب ايش طب انت؟ دوس بقى على شنطتك تاني كده. يلا ابطال اهو، بس اوعى مش عايز اموت. لا هتموت ايه؟ احنا مش في الجيم. ايه ده؟ ماشي. مش ده؟ ايه ده؟ ماشي اعمل ايه؟ ندوس على دي بس كده تعمل دول. ايه ده؟ ايه ده يا هو السلام؟ شوف يا شباب، شوف الخضار، اوعى السكينه. ده انا بص اقعد همشي بقى بايه اللون الاخضر كده بقى. ايه ونعمل فرح بقى. اوه جامد. يلا يا شباب يا ترى مين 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 مين؟ انا الاخضر، انا خايف، انا كده قلقان. ابعد يا محمد، ابعد يا محمد. انا الاولى على المسرح، ما تخافش. ما تخافش، هي هنموت كلنا مع بعضينا. لا بقول نخش الاولى على المسرح، يعني لو تعمل سبيس مات يبقى انا كده. عايز يموتنا يا شباب، محمد جيمنج حاسس هو المجرم. بصراحه احس روح. ايوه انزل بسرعه هنا. ايه الاماكن الجامده دي؟ مين المجرم؟ مين معاه مستشفى؟ انا مش فاهم حاجه. اكيد محمد جيمنج. يا عم مش محمد جيمنج، مش هو. انت صح؟ والله ما انا. طيب. انت عم تسوق ميت. ياه. والله محمد جيمنج، هو مفيش غيرنا في الجيم. خلي بالك. انت فعلاه هو، فعلاه هو، حرام بالله، مش عايزين هاك. ما تنطي زي الناس. يا رب يا تقعدي بقى تفعلي ام الهاك. اه يفعلهولك اهو. اوه انا خايف والله. يا بنتي بتضربي يا بنتي، شفتي؟ طب ما انا بقول لك اضربي. اه صح انا سبت. انا بقول لك اضربي، انت تقعدي 70 سنه عشان تشوفي مين. انا نفسي اطلع المجرم، سيبوني اطلع المجرم شويه بس. عايش عاش قوي. ايه ده اللي هيحصل؟ حماس. ايه ده بنت اللعيبه انت الاولى؟ وايه ده هو ده انا؟ ماشي انا يعتبر كده 2 3 4 5 انا خامس. ايه ده فين السكاكين؟ ها ما لحقناش. بعدين بقى اشوف السكين. طب عشان متحمس. ايه ده؟ حلو السكاكين. يقول والله ده تبقى اسطوريه كده. هجوم. اوه ايه ده؟ مش عايز يرمي السكينه والله حرام والله. مش بترمي السكينه كده. مش بتترمي؟ ايه ده؟ ما والله ده انا رميتها. هو ولا مين اللي رماها؟ فين انت فين؟ ما عشان انت الموبايل، انا بلعب بالكمبيوتر. خلي بالك بيوعى بس جامده قوي. اصل هما الاثنين عايشين. خلي بالك عاش عاش عاش. انا هو يا خلي بالك هو هنا، هو داخل جوه.
ودي وخلي بالك اخت اختي انا ابيض. اوه ماسك معاكم ماسك عاش لعيبه اختي زوزو اللي كذبت، عشان هي الاول، هي الاول حتى على الماب يا شباب. على فكره اقول لك بقى كذبت ازاي، ايه بقى؟ عشان انا معايا سكينه قويه. طب وانت مديني سكينه خربانه عشان كده يعني؟ لا دي قويه، انت ما كنتش مطلع السكينه حتى. لا ما كنت بتطلعها والله. ما هو انت بقى ما تقعدش تحدف في ارض قدام الناس بس كده. هي كده بتاخد قوه تقريبا. بص يا شباب اوه والله جامده قوي. لا لما تقعد تموت لما تموت مثلا لا بتموت مش اجرام اخضر. اه لا حلو والله. بس كده بقى دي هي الميزه. عاش جدا يا شباب، حلو قوي. يلا بينا نلعب كمان جيم كده اسطوري. نفسي بقى اكسب، نفسي انا ابقى المجرم او المسدس. لا انا هبقى مجرم. لا يا شباب انا مجرم عشان اغلى. يا لهو انا هبقى كل المحقق يا شباب، ما ينفعش. تعالى احنا بقى ايه، احنا نقعد ايه، ما تقربش مني خليك قاعد. انا اقعد اتمرجح عشان زهقت. ما تعملش اي حاجه خالص، انا اقعد اموت الناس واخليك تاخد المسدس. انا اقعد اتمرجح خلاص عشان زهقت كل شويه. طالع يا شباب المحقق، يا نهار ابيض ده ما ينفعش. ايه ده اصلا جاي لي ليه؟ اه صح، ما زوزو المجرم. ايه ده ايه ده، بوظتيها حرام عليكي. ايه اديله؟ ايه ده البت اللي جنبي معايا مسدس؟ البت اللي جنبي معايا مسدس، والله ما خدت بالي. انا والله مش سامع اي حاجه. يا نهار ابيض ازاي موتتني والله. ايه ده، ده في بت الاول دلوقتي على المال. ازاي طيب؟ ازاي؟ اوه ماي جاد، ده في تحدي اسطوري، خلي بالك. واو بص السكينة اللي معايا فين دي؟ ده جت، ده ايه ده، ده واقف. ده فين ده؟ ده هو ده اللي قاعد عمال يكلشنا عشان هناك ده. فين السكينة اللي معايا؟ ايه ده؟ ده سلاح. لا لا الناحية التانية. اه ايه ده، عادية يعني، ما احنا السكينة بتنور احلى. يلا يا شباب، يلا يا شباب، ما يلا بقى ما تنسوش تحط لايك بقى، حط لايك لو لسه ما حطيتش. يلا يا جدع اوبا، ايوه كده اخيرا. هص الكلام، هص الكلام، يلا بينا عشان ده نهائي، ده اخر جيم بقى، ما دام انا في المجرم ده اخر الجيم. ويلا بوم. اوه بس كده واحد ولا هو هو بوم. والله حرام لازم يموت، لازم يكون مات. بوم بقى، تعالى مش عايز يموت ليه؟ سبحان والله ما عايز يموت. إيه؟ مين اللي مات؟ انا اللي مات. والله حرام، والله انا مش هلعب الماب دي تاني. ايه ده، انا كل شويه جاي ادوس على المسدس وادوس برضه مش عايز. انا ادوس تكه كامله، انا مش فاهم يا شباب بصراحه بامانه. يا شباب انا بصراحه المشكله دي كل شويه معايا في ماب من المجرم، كل ما اجي يا شباب ادوس يعني مره ادوس الاي الاقيه بيحذف، مره الاقيه مش بيحذف في ماب ثانيه، مره ادوس تك كبير على الماوس الاقيه بيحذف ومره ما الاقوش فانا بصراحه مش عارف في ايه، فبزهق بصراحه لما بموت. انا بعرف العب وانت عارف كويس. بس كده يا شباب فيديو النهارده خلص، اتمنى يكون عجبكم فيديو النهارده. ما تنسوش تحط لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس عشان يظهر لكم كل فيديوهات الجيمنج الجايه الجديده. وبس كده، اي بي جيمنج ابطال الجيمنج وسلام. الفيديو خلص، حط لايك، اعمل اشتراك، ايوه جدع. الفيديو خلص، حط لايك، اعمل اشتراك، ما تنساش بقى تفعل الجرس بقى وانت ماشي، ايوه بقى. اوه اديله.